السلام عليكم، صباح الخير، رمضان كريم. اليوم الأول من رمضان زرنا سوق فوغالة وجبنا لكم بعض الأسعار. يا خويا. عندنا خويا، واش راك؟ نبيع في الربطه وديما الربطه. الله. 7000 سناريه، 7000 اللفت، 7000 البصل. راني نبيع في الربطه وراني اليوم راه عيد مؤمنين وراه مش عاد نزيد السومه، راني نبيع في السوم المعقول يا ولد عمي. كنت بيعها ب 10000. كنت نبيع فيها ب 10000 في الفطر، بصح اليوم الصيام راهي ب 7000. البيع راه لازم يكون لسان يكون واقعي. اليوم نلقطوا شوية حسنات، ماهيش نحوسوا اسوار. انا عارف الناس راح تقول الشربه. قدها البطاطا هذه؟ بطاطا راهي دايرة في السوق، والله هنا عندي. هنا نهضروا عليها هذه. هذه دايرة 11000، هذه غدا الغرب. هذه 11000، الله يبارك، تاع الغرب أستي 11000، الله يبارك. حمراء حبه واحدة. الله يبارك. رقيقه ما فيهاش. الله يبارك، ربي يجيب السوق. اللهم البصلة الله يبارك، قال لك البصلة ب 6000، هذا 5000، والزرودية 5000، من كلش 5000، والقرنون 10000. بسباس 8000. البسباس 8000، زيد الحي خرشف. خرشف مني 5000. 5000. كرم قدام 5000، 5000 وشي. الله يبارك، ربي يجيب السوق. امين. قد عندك طماطيش اخويا؟ 7000، الله يبارك، والحار 15، الله يبارك، الله يبارك، ربي يجيب السوق. قد البطاطا 11000، بطاطا قال لك 11000، هاي بطاطا ب 11000. شهر الغفران. 18، والبيضنجان؟ بيضنجان 12، والحلو رواد 17. 17. قد السلطة بقد؟ السلطة فيها خويا ب 10000 اليوم على الصباح، واليوم 10000. 10000 راي. هاي. نزيد شو نزيدك؟ يا سيدي، هاك تبيع غير بالسلطة تا. السلطة 10000 راي، نجيبوها لك من بريكه حتى لهنا. هذه؟ طماطم 8000 العربية. 8000. ايه. والبطاطا؟ البطاطا 12، غربية زينة. الله يبارك، ربي يجيب السوق. اللهم امين، بارك الله فيك غاي. يجيبك والله. يا قد البيض 40000، قال لكم 40000 بس البيض. 70 سقاده، 70. 70، الله يبارك، والكبويه قد 12، 12000، الله يبارك.